ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل حلو من اشهر الحلويات اللي كلنا بنحبها، الدونت. النهارده هنعمل الدونت، الفيلينج دونت، اللي هو الدونت المحشي، وهو بصراحة من ألذ انواع الدونت. وده زي ما انتوا شايفين في الصورة هحشيه باربع حشوات مختلفة، طعمها جميل جدا. وهوريكم ازاي تعملي الدونت من غير ما يتشرب زيت، وهيكون ملمسه وقوامه قطني جدا. الدونت ده بيختلف اسماؤه من دولة لتانية. يعني في ألمانيا بيسموه البلينر، في إيطاليا البامبلوني. ليه أسماء كتيرة بصراحة بسمعها واشوفها في النت يعني. بس النهاردة هعلمك ازاي تعمليه محشي زي كده، مش متشرب ولا نقطة زيت، وقطني وقوامه جميل جدا، وازاي هيكون منفوخ ومش هيطلع منك زي العجينة المتكتلة. لو اول مرة تتابعوني ياريت ما ننساش نعمل سبسكرايب للقناة ولايك للفيديو، وياريت نفعل الجرس عشان يوصلكم اشعار بالفيديوز اللي بنزلها. ويلا بينا نبتدي على المقادير. اول حاجة هنا معانا مقادير عجينة الدونت. ياريت هنا نستخدم المقادير بالجرامز، ولو عايزين بالكوباية هنزلها تحت في الديسكريبشن. انا معايا هنا 200 ملي لبن دافي، وعندي بيضتين بدرجة حرارة الغرفة، و60 جرام سكر، وعندنا زبدة 50 جرام بدرجة حرارة الغرفة كمان، وعندي 8 جرام خميرة، و7 جرام ملح. وطبعا الدقيق هنا 500 جرام. اول حاجة انزل باللبن الدافي ومعاه السكر والخميرة مع بعض، اخليهم 10 دقايق بس ياخدوا تخميرة. عشان ايه؟ الخميرة تبدأ في التفاعل. زي ما انتوا شايفين هنا الوش بتاع الخميرة بدأ يكون فقاقيع، فهنا الخميرة بدأت تتفاعل. ابدأ انزل بالبيض، بس قبل ما انزل بيه هحط معلقة فانيليا. انا مش بحب ريحة الزفار في المعجنات، عشان كده انا دايما بستخدم الفانيلا، او ممكن نقطتين خل او عصرة ليمون. وهنزل بعد كده بالدقيق وابدأ العجن. هبدأ على سرعة متوسطة، وبعد كده هزود السرعة لحد ما تتكون معانا العجينة. ونزلت بالملح، وهنا زي ما انتوا شايفين العجينة لسه ما اتسبكتش كويس. هنزل بالزبدة اخر حاجة، وابدأ اشغل اعلى سرعة او سرعة عالية، واخلي العجينة تتسبك مع بعض. العجينة بتاع الدونت مش متماسكة، يعني طرية زي ما انتوا شايفين، وبتتعجن وبتتلزق. معليش مش مشكلة، لكن ممكن هنا استخدم الدقيق عشان اعرف الم العجينة. وهنا زي ما انتوا شايفين انا لميتها وعجنتها وسبتها ترتاح مدة ساعتين. وهبدأ هنا بأول نوع حشوة، حشوة الكاسترد. معايا 300 ملي لبن، ومعايا سكر 60 جرام، ومعايا 24 جرام دقيق، و3 صفار بيضات، وطبعا فانيلا هنا معلقة كبيرة. أبدأ أول حاجة أحط صفار البيض، وهنزل عليه بالسكر وهحرك. وبعد كده هنزل بالدقيق. ممكن تستبدلي الدقيق بالنشا، مفيش مشكلة، بس عشان طعم الدقيق بيدي طعم الكريمي احلى بصراحة، فانا بحب الدقيق. اسيبه على جنب، وانزل باللبن على النار، واحط معلقة الفانيلا، واسيبه لحد ما يبدأ في الغليان. اول ما تحسي انه اللبن خلاص بدأ يغلي من الاجناب كده، خلاص ارفعه من على النار، وانزل على خليط الصفار والسكر، واحرك بسرعة بالراحة كده على دفعات، واحرك. وبعد كده كل لما اخلص كل الكمية بتاع اللبن، ارجع الكمية دي في الحلة وارفعها على النار مرة تانية، وابدأ هنا احركها بسرعة، شايفين على النار، لحد ما يتماسك معاكي القوام
ويتكون قوام الكاسترد اللي احنا عارفينه، وانزلها من على النار. هوريكم الشكل النهائي هتبقى ازاي. شايفين البابل دي اللي بتطلع؟ خلاص اول ما بتعمل بابل كده، البابل دي ابدأ ارفعها واشيلها من على النار. هنا نزلت بيها بعد كده ولازم نغطي الوش كويس بورق التغليف زي ما انتوا شايفين، لازم يلامس السطح عشان ما يكونش القشرة. وهنا ابدأ احضر تاني نوع اللي هي حشوة تشيز. 3 ملاعق كبار سكر بودر، و3 ملاعق كبار كريم شانتيه، وعندي هنا كريم تشيز او ماسكربوني او اي كريم فيلادلفيا، وعندي علبة زبادي، وعندي كريمة خفق. اول حاجة هحط كريمة الخفق، هحط منها 2 كبار، وانزل عليها بالكريم شانتيه، وانزل بعد كده بالسكر البودر والزبادي، واخر حاجة هكون نازلة بالتشيز. واحرك المقادير بس مع بعض لحد ما يختلطوا، وابدأ اضربهم بالمضرب الكهربائي. الحشوة دي من اروع الحشوات اللي جربتها في الدونت. بصراحة انا ما تصورتش طعم الدونت بالحشوة بتاعة تشيز دي، فظيعة، ياريت تجربوها. بصراحة انا كان طعم الدونت بالحشوة دي مختلف جدا. وده شكل الحشوة الكريمي، شايفين قوامها ناعم جدا، وبصراحة طعمها رهيب جدا. بعد كده هحضر تالت نوع اللي هو حشو اللوتس. هكون مجهزة نص كوباية كريمة خفق، واخد عليها 2 كبار زبدة اللوتس، وابدأ اضربهم عادي لحد ما يتكون عندنا خليط كريمي متماسك زي ما انتوا شايفين. وده تالت نوع حشوة، وكمان ده حشو ده فريد ومتميز جدا. دلوقتي بعد ما خلصنا عمل الحشوات نبدأ نعمل الدونت. هنا العجينة بعد ما سبناها لمدة 2 ساعتين، شايفين الحجم تضاعف ازاي. ابدأ ارش التيبل اللي عندنا بالدقيق، وافرد العجينة عليها. اول حاجة ان اول نصيحة عايزاكم تعرفوها ان سمك الدونت مهم، يعني لازم تخلي سمكه سميك، يعني 2 سنتي 2.5 كويس جدا. وهنا بدأنا تقطيع في الدونت بأي قطاعة عندك. بعد ما اقطع كل الدونت لازم اشيله على ورق زبدة عشان يسهل علي عملية نقله في الطاجن واحنا بنقلي. دي طريقة حلوة جدا ولقيتها عملية. لو حابة تقطعيه وتسيبيه في مكان يخمر، بس لازم ترشي المكان من تحت بدقيق. هسيبه هنا لمدة 35 دقيقة ل 45 دقيقة، وبعد كده ابدأ عملية القلي. الزيت مهم جدا. انا هنا هقلي الدونت على درجة حرارة 160 او 165 لحد 170 درجة مئوية. حلو جدا. شايفين الزيت ما يكونش حامي خالص وما يكونش بارد جدا. هبدأ انزل بالورق الزبدة ده، وبعد كده اول ما تفك عندك الورقة ارفعيها، وابدأ اقلبه على الناحية التانية. شايفين اللون ده مناسب بالنسبة لي جدا. انا مش بحب الدونتس يكون متحمر كتير. وبعد كده انزل بباقي الكمية. انا هنا شايفين رفعتها بايدي على طول من غير ورق الزبدة عشان اوريكي ممكن تستخدميه، بس ما تنزليش بيه جوه في الطاجن. الخطوة اللي بعدها ممكن تعمليها او ممكن لا. انا بحبها بصراحة، بتدي نكهة للدونت، انه بعد ما يتحمر واخرجه من الزيت اغمسه في سكر وقرفة، بيديه بصراحة نكهة جميلة. وبعد كده هجيب عود خشب طويل زي ما انتوا شايفين، واعمل فراغ او سبيس جوه الدونت عشان اسهل عملية الحشو. الخطوة دي حلوة جدا ومهمة. هنا انا جبت الحشوات كلها اللي انا استخدمتها وعملتها، وابدأ احشي الدونت. اول واحدة حشيتها بالتشيز كريم، وبصراحة كانت بصراحة اجمل حشوة هي واللوتس كانت مميزة. بصراحة الحشوات كلها حلوة. واول ما احس الدونت بدأ يتقل في ايدي اوقف واطلع القمع. وهنا طبعا حشوة النوتيلا.
وبعد كده حشوة الكاسترد، بصراحة كان طعمها رهيب، والفانيلا نكهتها جميلة جدا. واخر حاجة ده الشكل النهائي للدونتس بعد ما خلصنا الحشوات وعملنا كل الحشوات وحشينا بيها الدونت. يا رب تكون الحلقة عجبتكم، وان شاء الله نتقابل في الفيديو الجاي.